كتنعس مزيان، ولكن واش كدوز نوع الصحيح ديال النوم؟ حيت النوم ماشي بحال بحال، راه فيه جوج ديال الانواع، واحد كيصلح الذاكرة وواحد كينقي المشاعر. هاد الكتاب في كل فيديو غيزيد يصدمك في المعلومات اللي فيه. في النص الاول ديال الليل كتدخل في مرحلة سميتها NREM، يعني النوم بلا احلام. ولكن هاد النعسه اللي كتضرب راه ماشي خاويه، راه هاد النوع هو اللي كينقي دماغك وكيتخلص من السموم وكينظم الذكريات، بحال اللي كتفرز شي ملفات في الحاسوب ديالك. يعني هادي اللي صالحه كيخليها واللي ما صالحاش كيلوحها. وهنا غادي نعطيك واحد المثال غتفهم فيه هادشي. واش عرفتي علاش فاش كتكون داير مراجعه مزيان وكتنعس مزيان كتلقى راسك مفكر كلش؟ راه النوم NREM كيعطي فرصة لدماغك باش يخزن المعلومة في ال long term memory، يعني المعلومة اللي كتدخلها لدماغك كتبقى مده طويله، بحال واحد القاعدة ديال ال maths او لا قاعدة ديال شي مادة واحدة اخرى كتقراها في الاولى ابتدائي وكتبقى معاك طول حياتك. راه هذه هي long term memory. غادي نهضروا على REM، نوم بالاحلام.